السلام، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ هاد المرة كما شفنا كاملين ISPITS صدماتنا وخرجت ال concours قبل الوقت، قبل العادة ديالها. هذه اول مرة كنعقل بلي ISPITS كدير concours مع les autres écoles، زعما في نفس الوقت مع المدارس الاخرى. في العادة هي ديما كتبقى هي الاخرى حتى شهر 9 عاد كدوز ال concours، ولا حتى شهر 10 شي مرات عاد كدوز ال concours، كتبدا القراية حتى شهر 11. المهم هاد المرة صراحة صدمتنا ISPITS وصدمات بزاف العدد ديال التلاميذ. وفي هاد la vidéo هادي بالضبط غنهضر على حساب الناس اللي عندهم شعبه ادبيه، شدوا الباك بشعبه ادبية وبغاو يديروا ISPITS. غنهضر لكم على التخصصات اللي تقدروا ديروا في ISPITS غير بالشعب الادبية. كيف كنشوفوا هنايا الشعب، التخصصات اللي كاينين في ISPITS والشعبه البكالوريا اللي محتاجه باش تدفع لديك الشعبة. اول حاجة عندنا العلاجات التمريضية، للاسف ما كيدفعولاش صحاب الاداب. ثاني حاجة عندنا تقنيات الصحة، حتى هما للاسف ما كيقبلوش، ما كيدفعولاش صحاب الباك اداب، ولكن كيقدروا يدفعوا لها صحاب الباك تكنولوجي و تكنولوجيا والعلوم، اقتصاد، économie، صحاب l'économie. كاين عندنا الترويض واعاده تاهيل. ففي الترويض واعاده التاهيل عندنا مصحح النطق، نفساني حركي، ترويض بالعمل او ما يسمى بالترويض. هاد التخصصات هادو ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، هادو ثلاثة بهم نقدروا ندفعوا ليهم بباك آداب، آداب العصرية. المهم باك آداب، الشعبة ديال آداب. وكاين تخصص آخر اللي هو مساعد في العلاج الطبي، l'option، وبالضبط مساعد اجتماعي. مساعد اجتماعي نقدروا ندفعوا له باك آداب. donc بحال هكا نكونوا جمعنا اربعة ديال التخصصات. التخصص الاول هو هذا، التخصص الثاني هو هذا، الثالث هو هذا، والرابع هو هذا. هادو هما التخصصات اللي يقدروا يدفعوا لها صحاب باك اداب. صحاب الباك اداب يقدروا يدفعوا لهاد التخصصات بربعه: مصحح النطق، نفساني حركي، ترويض بالعمل، ترويض بالعمل ماشي الترويض الطبي حيت بزاف كيخلطوا بيناتهم، ومساعد اجتماعي حتى هي تقدر تدفع ليها باك ادب. donc ال concours راه الاعلان زعما ديال ال concours فوقاش غيبدا التسجيل وفوقاش غدوز l'examen écrit، concours écrit، راه كلشي تعلن عليه في هاد. شوفوا غير الفيديو اللي قبل غتعرفوا كلشي. donc الا كنتو باغيين الطريقة ديال التسجيل قولوها لي في ال commentaire، غنديرها لكم في الفيديو الجاي. وحتى بالنسبة لشنو سميتو كل شعبه وشحال النقطة اللي خصك تجيب، زعما معدل العتبة ديال الانتقاء ديال كل شعبه، اللي كنتو باغيين هذا الشيء ما عليكم غير تخلوها لي في ال commentaire وغنديرها لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.